أروحي مع l'oriental. اليوم تتعلمي موديل جديد اللي هو غرزة الشبكة أو ما يعرف ب point de filet، وهو غرزة شابة بزاف، خفيفة وتساعد خاصة المبتدئات. اليوم كما راكم تشوفوا راني بديت déjà سديت السد. كما راكم تشوفوا فيه ماشي كما العوايد، بين كل عقدتين راح نخلو مسافة 1 سنتيمتر أو نستعمل الأصبع، أصبع الشاهد، يعني ما نخلوش مسافة كبيرة. والسر في هذا انه لما تخلي مسافة كبيرة le filet تاعك راح يبان محلول، يعني يبان مرخي كما احنا نقولوا، ويلا سديتي متقارب مش راح تبان الغرزه تاعك، le point تاع le filet. Voilà، انا كنت هنا شوفوا بديت نخرج في العقدة الثانويه، يعني سبقت شوية الامور. هنا نعاود نولوا للخدمة نتاعنا اللي كنت déjà بديت فيها. كما راكم تشوفوا درت عقدتين، ومن العقدتين خرجت عقده، ومن بعد ما بين كل العقد نربط بعقده اللي منها هي راح نخرج مقروطه عقد باربعة عقد. ان شاء الله زعما تفهموها هذه ولا لا؟ لا. اذا نعاود نولوا للعمل نتاعنا. Voilà، كيما راكم تشوفوا le filet ما يكونش عن شكل طبقه واحده، بالعكس يكونوا فيه طبقات، لانه قد ما نزيدوا في الطبقات نتاعو c'est ça le charme، لخاطرش يولي من البعيد يبان كانه كروشيه، كانه شبيكه، ويعطي نظره جذابة كما احنا نقولوا. Voilà، هنا راني درت l'étage الاولى اللي منها راح نكمل نستخرج les étages الاخرين. حاجة نقولها لكم ثاني، دائما انا نقول لكم حاولوا تصيروا العقد نتاعكم باش الفتول نتاعكم ما يتفتحش من بعد وتجيكم الخدمة شابه. هذا يعني انا هنا درتو، حبيت نوريه لكم، وراني نخدم به un châle اللي ان شاء الله من بعد راح تشوفوه، وان شاء الله يخرج حاجة شابه باذن الله. كيما راكم تشوفوا انايا ثاني كي ت remarquer ودرك نولي كي نخدم ندير des épingles، نحكم ب les épingles. Les épingles واش هو الدور تاعهم؟ الدور تاع les épingles انه يثبت لك الرشمه نتاعك باش الخدمة تجيك دائما au milieu. ديروا مليح في بالكم باللي كل عقده تجي ما بين عقدتين باش يخرج لك الرشمه متوازية ويبان الخدمة نتاع le filet. هي شوفي كي تكوني موالفه تخدميتو تقدري تستغناي على les épingles، mais beaucoup plus pour les débutantes. انا كيما راني يعني مازلنا نتعلموا، ولكن تصيبوني دائما نستعمل les épingles باش الخدمة نتاعي تخرج مثبتة وتخرج شابه. وكما نقول لكم انا دائما استعملوا وساده او مخده اللي تكون معمره وتكون ثقيلة وتكون معمره بالقماش. هذا راح يساعدكم بزاف بزاف وراح يزيد لكم، يعني يسهل عليكم الخدمة. Voilà، راكم تشوفوا هنايا ثاني راني نكمل في les étages نتاوعي او كيما نقولوا الطبقات. في اخر الموديل راح نوري لكم صوره اللي راح تشوفوا باللي le modèle انا درت فيه 4 étages وجا روعه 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 يعني. وهذا ثاني حبيت نزيدها لكم، قد ما تزيدوا في les étages يعني هذا يزيد في الفتول. فيما ذلك يعني كي تحبي تكثري les étages الفتول نتاعك ديريه طويل باش يخرجوا لك يعني les étages ويجي الفتول طويل لتحت، ما يجيكش الفتول قصير، يجي شباب. Voilà، نتمنى ان شاء الله نكون قدرت نشرح لكم في الفيديو هذا. مرحبا بكم عند l'oriental. L'oriental جزائرية مقيمة بفرنسا، تعمل كل ما هو تقليدي جزائري، ومن ذلك الفتول، العقاش، وعدة حرف أخرى كال brodé. نقول لكم ديروا j'aime و commentaire شباب كيما نتوما شابين، و partagez مع الحباب لعل وعسى دائما كما نقول انا يكونوا هناك مهتمين. واللي تحب تتصل بيا في الخاص لاني راني ندير دورات، ساعات يكونوا دورات مجانية على اللايفات، وكاين دورات بسعر رمزي على المنصه. مع السلامه، بارك الله فيكم.